طبعا انا ما كنت قاصد هذا الفيديو عن طيور الجنة لان هم اللي يجبرون على الشيء اللي انا بسويه الحين. يلا شو نسوي؟ خلكم على المقطع. اجبرتوني على شيء انا بسويه. اول شيء ثاني شيء السري واحد مر جواب مستر مر جباك يا حبيبي. أول شيء ثاني شيء اللي أنا بسويه أدمركم وأنهيكم وأنهي صحبكم وصلتوا العيون سأسوي لكم يأتي سهرات وظالم ما راح تشرون في حياتكم. أول شيء ثاني شيء أنتم أجبرتوا على الشيء. أنا أول شيء ما كنت قصد هذا الشيء. أول شيء أجبرتوني على الشيء. ما كنت قصد هذا المقطع بس لأنه أنتم أجبرتوني على الشيء اللي أنا بسويه الحين. أول شيء ثاني شيء أنتم أجبرتوني. على شيء أنا بسويه. أنا ما قلت عنكم أي شيء تبدأون في عادي مليون عشان تسوون مستقبلكم تسوي لكم 5 مليون. طيب ايش اسوي؟ أنا وصلت 5 مليون مرة واحدة قناتي بسبب هكر مو معروف عني. أنتم أول شيء ثاني شيء أنتم راح تنتقلون لنا. أنتم تبون نبلاطش. أول واحد ما يتكلم عنكم تزعجون. أنت حلو طعم أنت المطعم. أنا أول شيء ترى مو محايدة اللي حول أصل وأنتم حينا ويعد حتى لو أنا ما أنت اليوم يوم تسبوعي مو حقيقة لأنه أنتم أجبرتوني على الشيء اللي أنا بعيده. لأن أنتم قلتوا لي أنا أي شيء. يلا لايك وسبسكرايب وكومنت. يلا بيس.